في غد يعرف عنا القادمون أي حب قد حملناه لهم. في غد يحسب منهم حاسبون كم أياد أسلفت منا لهم. في غد يحكون عن أناتنا وعن الآلام في أبياتنا وعن الجرح الذي غنى لهم. كل جرح في حنايانا يهون، كل جرح في حنايانا يهون حين يغدو راية تبدو لهم. جرحنا دام ونحن الصابرون، حزننا داو ونحن الصامتون. فاطشي ما شئت فينا يا منون، كم فتى في مكة يشبه حمزة. بالخشوع المحض والتقديس والحب المقيم واتضاع كامل في حضرة الروح السماوي الكريم التحيات لها. وبعشق أبدي عارم ينزف من جرح أليم وامتنان لا يفيه قدره قول ولا فعل حديثا أو قديم التحيات لها. ليت لي في الجمر والنيران وقفة وأنا أشدو بأشعاري لها. ليت لي في الشوك والأحجار والظلمة زحفة وأنا أسعى بأشواقي لها. ليت لي في زمهرير الموت رجفة وأنا ألفظ أنفاسي لها. ليت لي من ألم طاغ محفة وأنا أحمل قربانا لها وهدية. فأنادي باسمها الحلو بلهفة لك يا أم السلام والتحية وجبيني في الرغام. التحيات الزكيات لها نفس زكية رسمها في القلب كالروض الوسيم. صنعتنا من معانيها السنية وستبقى منبع النور العظيم. يا قبورا في عراء الله، يا قبورا في عراء الله، حسب البشرية إنكم من ذوقها العالي صميم. سنوات عشتموها أينعت حفلا بالخير والحب الحقيقي ومضيتم فتركتم أثرا نبش إسماعيل في القفر السحيق. يا أحبائي ويا نبض عروقي كنتم القدوة بالخير الوريق. فهنأوا نحن كما أنتم على ذاك الطريق. رب شمس غربت والبدر عنها يخبر، رب شمس غربت والبدر عنها يخبر. وزهور تتلاشى وهي في العطر تعيش. نحن أكفاء لما مر بنا بل أكبر تاجنا الأبقى. وتندك العروش ولمن ولا حديث يؤسر، ولمن ولا حديث يذكر.